البنات، عقلتو نهار اللي طيبنا ديك الدجاجة اللي ما خلاو المش ما ياكل موراهم؟ المهم البنات، بغيت نوريكم ديك المرقه ديالها علاش فارت الدجاجه. دابا الدجاجة فارت، غادي نوريكم ديك المرقه اش كنديروا بها. راه ما تلوحهاش، راه زوينة يا البنات. وحتى اللي بغات راه تقدر تخليها. راكم عارفين المرقه ديال الدجاج كتجمع من بعد، تقدري ديرها في بواطه في الفريغو، تبغي طيبي شي حاجة تجبدي منها تبغي. المهم غادي نوريكم اشنو طيبنا بها وغادي تشوفوها ان شاء الله باذن الله. راه كتخبى، راه ما كتخسر ما والو. وبغيت نجاوب واحد السيدة قالت لي: فاتحة واش ولدتي؟ راه شحال هادي على ما قلتي، على قولك، زعما راه على ما قلت لهم انا. واختي كون كنتي كتفرجي فيا، راه حملت وخسر ليا وحملت وخسر ليا، حيت المرة الاولى في الحقيقة قلتها، قلت لهم انا حملت داكشي دغيا خسر ليا. عاوتاني موراه ربي ما كتبش ولا بغى الله، علاش لا؟ ان شاء الله باذن الله. المهم احنا باقيين كنتسناو الله، ولا بغى الله علاش لا. المهم دابا الحبيبة ديالي، انا راه خسر ليا بلان اللي كنتي اللي الا عقلتي عليه ملي قلتها لي موراك، راه شحال هادي وراه ولدتو. الا كان باقي من ديك الساعة لدابا راه غادي يدور عليه العام. المهم البنات، شوف نسيت ما قلتش لكم. المهم عرفتي البنات ملي فورت ديك الدجاجة، دابا راه بغيت نصور لكم باش تشوفوا. الا بغيتو مرة اخرى عاد ندير لكم زعما داكشي ديال المراحل، داك ال bleu اللي بقى، حيت انا فورتها فورت. لا بلاتي، هو يجيب ليك. شوف ها تيعيبني عاوتاني. المهم رشيد دار كاين يديك، ما تخافش. المهم ما علينا، ملي فورنا ديك الدجاجة ما شاء الله تبارك الرحمن، بقى ال bleu، داك ال bleu اللي في البرمة فين فورت. هذا اتاي راه باقي محطوط هنايا. المهم داك ال bleu فاش داك الماء اللي تيهبط لتحت شديتو يا البنات. انا ما تنضيعوش، انا ما عنديش الضياع الصراحة، ما كان باش نضيع شي حاجة. تقدي لا لا لا، شوف والله ما كنضيع، انا ما عنديش، انا ما عزيزش عليا الضياع وما كنضيعش، وانت عارف هذا الشيء. انت باغي تكذب عليا وصافي. المهم ما علينا، شديتها درت فيها الخضرة، درت البطاطا، درت خيزو، درت courgette الى اخره، طيبتهم طحنتهم، درت لهم شوية الشعرية والربيع وطيبناهم. حنا غادي نتعشاو بهم، جاو بحال الحريره. لا قولوا كي جات بصح ماشي لا قول كي جات. لا حقه وطريقه نعم. صبه ولكن بنينه. وحريره هذه. وراه صبه من طبيعة الحال صبه، ولكن المهم داك ال bleu ديال الدجاج لا ماشي مشكل. مرة مرة ديروا راسكم نعاسين في السبيطار باش ما تنساوش، ماشي مشكل. عرفتي علاش؟ باش ما تغركمش الدنيا، باش تعرفوا راه كاين السبيطار والروضه، خاصكم ديروا كاع بحساب هادشي. المهم البنات تحياتي لكم، ويلي شديت زوجي. المهم البنات تحياتي لكم، غادي نتعشاو، تعشاو وتمشاو، ولكن غنتعشاو حنا غادي نعسو. وتحياتي لكم. المهم راه من بعد الدجاجة هو هادشي اللي كاين، هادشي اللي درنا. دابا يا البنات ولدي سيف الدين قلت ليه شي نهار، قلت ليه شي نهار غادي ندير لكم، لي شي نهار غادي نطيب لكم الكوكلي عامرين بالشعريه الصينية وداكشي بحال الدجاجة، بس زعما كل واحد ياكل ديالو. قال لك ما عرفش الكوكلي. قال لي عبد النور، شنو قلتي لي انت عبد النور؟ قلت له تتمشى وتيعوم واللي شنو ولا تقول لي تتعرفوا نتايا، قلت له تتعرفوا نتايا، ويقول لي واش تفكرون. قلنا لك الكوكلي قال لك ما عرفوش. قلنا ودي حنايا راه واحد راه كيتمشى وكيعوم وكيتسرح في الزنقة وكيتربى، وهذا قال لك اذا انا عارفو. فكروا البنات، قولي لي شنو هو الكوكلي في الكومونتيرات باش يشوفوهم، راه ما عرفش سميتو ما سيف الدين. ديرو بيض كحلو البيض. كحلو البيض؟ لا، لا، خضر. كيفاش كحلو البيض؟ كحلو البيض. انت عارف الشكل ديالهم كي داير؟ القوقعة ديالو كحلو بيضة. الكوكلي. هو الفكرون. هو اللي لا هو كيطير. راه داير les coquelets وتيطير وتيتمشى وتيعوم. تابعين في كاع الوصفات. بصح لا تيطير. والله حتى كيطير. كيطير واه. تعرف كيطير وكيعوم. بلاتي الضفدعة برمائية، وعلاش ما كتاكلوهاش؟ قولوا ناخذ ضفدع. غادي تشحال. ايوا راه هي كتشبه شويه. حلال. هو واحد الحوت قزامي ما كبرش. هاد الحوت ما كيكبرش، كيبقى صغيور، هذاك صغيور على طول. علاش سموهم les coquelets؟ علاش هما سماوه les coquelets؟ حيت الحوت قزامي وكيطير وكيتمشى. بحال الشطون. عارف les coquelets هذيك العجينة. العجينة اللي عامرة بالحوت، العجينة اللي عامرة بالحوت شنو هي؟ المهم كتكون عجينة وكتعمروها، أما بدل كتكون الآخر أما حلوة ولا مالحة. كيكون بحال البسطيلة. لا. بحال اش داير ال coquelet؟ مقارنة هكا، كتعمريه في الفوق، كديري الفريز وهذوك الشوكولاتة. فريز. الفريز والشوكولاتة. هو عنده الصح، لا عنده الصح، مالك لا هو. راه هو وتيدخل الفران تيتحمر. هو كدار في- كيتحمر في الفران، كيطيب في هذيك الاخر هذيك. الشوايه. فرينه ولا شنو سميتها. هذاك هو les coquelets. كلينا انا وياه واحد المره. كليتي انت وعزيزك؟ ياك. عزيز اللي دابا تيليفون بالليل يبقى يقلب على شنو هما les coquelets. المهم هما البنات قولوا لها البنات شنو هو les coquelets في الكومونتيرات. نهار السبت نجيب لك كوكليه. يلا هو نهار السبت يجيب لك كوكليه. يلا صافي. باش تعرفها شنو هي. غنشوف هذا اللي كيطيح ولا ما عرفت شنو كتقول. كيطير وكيتمشى وكيعوم كيسبح. كيدير كلشي. كيدير كلشي هو. كيعض كينقض. هو قبل ما تذبحو تيموت راسو. وقزامي ما تيكبرش في الماء. قبل ما تذبحو كيموت، حرام عليك تاكلو. وشي؟ علاش؟ حيت ماشي ذبحتي. ولا عرفتي باش تحط ليه الموس على عنقو تذبح راسك. كاع ما وليداتو مع كيولدهم، une fois كيولدهم كناكلوهم ليه حنا، ما كنخلوهمش كي ولادو تيتكالو ديك الساعة ما ديك الساعة. تيكبروش. قالوا لي النحل. النحل. لا، لا. النحل ولادو الحبوب اللقاح. لا ماشي حبوب اللقاح. حبوب اللقاح هو اللي سميتهم les coquelets. لا لا. يبقى دار الراس الليل كامل. لا les coquelets وليداتهم مدايورين بحال هكا، مع كيحطوهم مع كان مع حنا تناكلوهم. une fois كيتولد كيتكال. كيجواعرين في الماء. هو دابا المشكل ما كيكبرش في البر وما كيكبرش في البحر، ما كيكبرش في الماء. شنو هو كيطير في السماء كيعيش في كيبقى السماء. قزامي ما كيكبرش هو. هو من صنف الأقزام. وفين هو؟ تحياتي للقزاميين. إلا كان شي قزم، إلا كان شي قزم، إلا كانت شي قزمية كتفرج فيا، شوفوا حتى أنا راه قزمية كاع ما يبقى فيكم الحال، راه ما طويلاش. زوجي راه طويل عليا، ياك زوجي؟ بحال شي بنتين. ها؟ بحال شي بنتين. ياك. زوجي راه طويل عليا. المهم هو البنات سيف الدين، المهم تنجيبو ليه ال coquelet باش يعرفو ويكون فيه الفرايز وداك الشيء، ونقدر نجيب ليه ولادو ياكلوهم. صافي؟ لا. يلا قول لهم bye bye عليكم. bye bye. قول لهم بغيت نعرف les coquelets. عارفهم كي دايرين. الفكرون. الفكرون والنحل. الفكرون والنحل. يلا البنات نتعشاو، راه كلشي تعشى، خلاوني انا بوحدي.